سلفستر، اقفل الروم كده، اقول لك كلمتين عشان نمشي. ب- هبعت لك حساب دلوقتي، تمام؟ ليفن 38، تمام؟ واسبوع كده ولا حاجه الدنيا تهدى عشان عندك عبله وافك لك حسابك، تمام؟ بس ما تجيش ناحيه الوكاله والاسره، تمام؟ هديك حساب. بص عشان ما اكدبش عليك انا مش فاضي دلوقتي، خد انت حساب دلوقتي 38، تمام؟ واديني يومين ثلاثه بس. ما انا عايز ايه طيب؟ يا عم تمام، خد الحساب طب دلوقتي هي واشتغل بيه واتعامل. طب ماشي طب خد يا عم الحساب اديله الفارس، وانا يومين ثلاثه افك لك البند، تمام؟ تمام. شوف الحساب لو عايزه على بيعي بخمسه اصلا. يومين ثلاثه وانا افكهم لك. عايز اللي معاي ده انا منزل عليه بيعي بخمسه بلف بيه. خده ويقعد بيه يومين. يا عم تمام. ابعتهولك طب الحساب ولا ايه؟ ماشي. هو على بيعي بخمسه، تمام؟ لو عايز ابعت لي على الخاص وانا ابعتهولك. يلا تمام.